مشاهدينا الأعزاء، أهلا بحضراتكم من جديد. صباح الخير، صباح ربيع الثورات العربية. إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. الشعب يريد تغيير النظام، الشعب يريد إسقاط النظام، الشعب يريد القضاء على الفساد. ثورات عربية، ثورات الربيع العربي بدأت في تونس وفي الآخر هنا في مصر، وفي الآخر العديد من البلدان العربية، ليبيا واليمن وسوريا، وإن شاء الله بكرة يكون أجمل وأحسن وأفضل في الشعوب العربية كلها. يمكن بكرة بنحتفل بإذن الله بمرور 59 عام على ثورة 23 يوليو، وتقريبا 6 شهور على ثورة 25 من يناير. يا ترى ماذا حدث بالأمس وماذا يحدث اليوم؟ ده اللي هنلتقي بالدكتور مجدي عجمية، رئيس قسم اللغات الشرقية بكلية الآداب جامعة الإسكندرية، عشان يكلمنا عنه. أهلا بحضرتك. أهلا بحضرتك. صباح الخير. صباح النور. صباح ثورات الربيع العربية، صباح الحرية والديمقراطية والعدالة الاجتماعية. طبعا مناسبة جميلة جدا لشعب مصر انه يحتفل بثورة 23 يوليو، وايضا في نفس الوقت وهو بيجدد الدماء بدماء الشباب ودماء 25 يناير في 25 من يناير. وده في الحقيقة بيخلينا نؤمن بشيء مهم جدا، ان الشعب المصري قادر على تجديد نفسه وقتما يشعر بالظلم، يشعر بالاضطهاد، يشعر بالفساد، يشعر بعدم العدالة، يشعر بعدم الحرية، فهو قادر بنفسه أن يجدد نفسه وأن يصحح مساره. حدث هذا في الأمس ويحدث هذا الآن. طب ماذا حدث في ثورة 23 يوليو؟ 23 وإزاي أثر على الوطن كله؟ تمام. 23 يوليو كلنا عارفين طبعا أن كان في فساد في الحكم، وده اللي دفع الثوار الضباط الأحرار أن يقوموا بثورة 23 يوليو 52. ولعلنا نتذكر أن كان أهم من سبب من أسباب قيام الثورة القضاء على الفساد، القضاء على الظلم، القضاء على الاستبداد، تحقيق العدالة الاجتماعية، تحقيق الحرية، القضاء على الإقطاع. كل هذه الأمور في الحقيقة دفعت الجيش المصري أن يثور ضد الملك الحاكم الفاسد في ذلك الوقت وأعوانه، وبالتالي طالب وجدد إنشاء جيش قوي لهذا الوطن. وهذه الثورة في الحقيقة كانت بداية انطلاق للمنطقة العربية والمنطقة الأفريقية، ووجدنا تجديدا في الشرق الأوسط مع فجر ثورة 23 من يوليو 52 التي تركت آثارها تنطلق في شتى أرجاء المعمورة، حتى أثرت على العالم كله نحو نظرته نحو الشرق الأوسط وبخاصة مصر. وده الحقيقة اللي خلى أعداء مصر يترقبون بها ويحاولون أن يضغطوا عليها في 56 ونكسة 67. وخلينا برضو نقول إن الشعب بيجدد نفسه بنفسه، لم يرتضي الهزيمة. قيادة وشعبا التحم لحمة واحدة، واستطاع أن يحول الهزيمة إلى انتصار في 6 أكتوبر 73، التحام الجيش مع الشعب نحو الحرية ونحو تحرير الوطن. فإذا انتقلنا إلى ثورة 25 من يناير. طب قبل ما ننتقل لثورة 25 يناير، ودي نقطة فارقة وهامة جدا في تاريخ الوطن، لكن يعني دعنا نتكلم عن ثورة 23 يوليو باستفاضة شوية. 23 يوليو وكتابة التاريخ عنها، هل حضرتك شايف إن التاريخ أو كتابة التاريخ ظلمت شوية الملك فاروق؟ لأن كان في بعد كده في 30 سنة اللي فاتوا فساد كبير جدا، يمكن أكبر من أيام الملك فاروق. رأي حضرتك ايه؟ خلينا نقول ان فترة الملك فاروق كأي فترة حكم فيها الجانب الإيجابي وفيها الجانب السلبي، ولكن عندما طغى الجانب السلبي على الجانب الإيجابي دفع الثوار إلى القيام بثورتهم. ولما عادت القارة مرة أخرى في الشعب المصري وعاد انتشار الفساد مرة أخرى وانتشار الخصخصة وفئة مالكة للوطن ككل، واغلب الوطن معدم، والفقر والبطاله والبطاله واطفال الشوارع، كل دي مشاكل مجتمعيه عاشها الشعب المصري. وبالتالي لما نيجي نعمل مقارنه او موازنه
بين الاسباب اللي هي مسؤولة انها متشابهه. يعني القضاء على الفساد لما عاد الفساد صار الشعب المصري مره اخرى. القضاء على الاقطاع لما عادت الخصخصه والتزاوج بين السلطه والمال عاد الشعب وقام بثورته. شيء واحد قاسم مشترك بين الاثنين، الجيش. أيوة. الجيش في 23 يوليو هو الذي قام بالثوره. أيوة. والشعب من خلفه. هنا الشعب الذي قام بالثوره والجيش من الذي حماه. اذا القاسم المشترك هنا بنلاقي ان الجيش هو صمام الامان فعلا للشعب مصر في جميع مراحله. فاذا تتبعنا التاريخ من 23 يوليو 52 حتى الان سنجد الجيش هو صمام الامن والامان لشعب مصر داخليا وخارجيا. اذا علينا ان نرفع القبعه تقدير للجيش المصري وقيادته الحكيمه. ويجب ايضا على الثوار الان ان يتركوا الفرصه للحكومه الجديده. ونحن نراقب ميدان التحرير موجود. أيوة. كل الميادين في مصر موجوده. ولكن الضغط الشديد على القيادات قد يجعلهم يؤدون في مناخ غير ملائم او بارتباك او قرارات مرتبكه، وبالتالي قد يقعون في خطأ ثم يعود الثوار مرة أخرى لم تتحقق المطالب، لم تتحقق، وهكذا. وبالتالي علينا أن يكون هناك جسر من الثقة بين الشعب وبين الحكومة وبين قيادة القوات المسلحة. وبالتالي إذا تحققت هذه الهرمونية وهذا التوحد نحو هدف واحد نستطيع أن نحقق مستقبل مشرق لمصر في المستقبل القريب. طب بالنسبة بقى للمستقبل بعد ثورة 25 يناير حضرتك شايف مستقبل الوطن وشايف مستقبل مصر ازاي؟ الحقيقة أنا شايفه مستقبل مشرق ورائع برغم كل المخاوف، برغم كل التوترات والقلق. والحقيقه يمكن يوم 25 يناير على وجه التحديد انا كان في لقاء هنا في التلفزيون بمناسبه عيد الشرطه واتكلمنا على الجوانب الايجابيه التي يمكن ان تتحقق في المستقبل. وذكرت في هذا البرنامج اني مؤمن ايمان قوي بشباب مصر. طبعا بحكم الانشطه الطلابيه وممارستي مع الشباب، قطاع الشباب كله في الجامعه بنعمل الانشطه الطلابيه الثقافيه والفنيه والتحامي بالشباب، شعرت فيهم بهذه الروح الثوريه. فقلت لابد ان نعطي الثقه للشباب ونمد لهم العين والمعاونه وهم قادرون باذن الله على تحقيق المستقبل المشرق. وده ان شاء الله يتحقق، وده الامل الكبير ان الشباب النهارده واعي، مش زي ما الناس كانت بتعتقد ان الشباب لاهي وشباب الفيسبوك. لا الشباب فاهم قضايا كويس جدا وفاهم يدافع عنها كويس جدا، ولكن في بعض شيء لازم نغفره ونسامحه مع الشباب. لو احيانا التهور، احيانا طريقه التعبير قد تكون غير لائقه احيانا مع بعض الفئات، ولكن هذه هي طبيعه الشباب الثوري المندفع. ولكن الى جانب ذلك في فئات من الشباب متزنه فاهمه بتعمل ايه وكيف تدافع عن قضايا. اسمح لي حضرتك برضو يمكن ما يخفاش عن الناس كلها ان اللي قام بثوره 23 يوليو برضو كانوا شباب الضباط الاحرار. جميل جدا. كانوا الشباب الصغير، كان جمال عبد الناصر لسه عنده 30 سنه. أيوة. يمكن وانضم ليه برضو الضباط الاحرار في هذا تنظيم الضباط الاحرار في هذه الفتره العمريه في سن الشباب. فشيء رائع جدا ان الشباب دايما هو اللي بيقود. الاجمل بقى ان الساده المشاركين دلوقتي، المشاهدين دلوقتي يشوفونا ويشاركوا معانا باتصالاتهم ويقولوا رايهم في موضوع حلقتنا النهارده، واحنا في انتظار تليفونهم، وهتظهر الارقام التليفونات على الشاشه دلوقتي. ويمكن عايزه اسال وارجع لحضرتك، الفرق بين ثوره 23 يوليو و25 يناير ايه؟ في فرق الحقيقه، يمكن نقول فرق تكنولوجي، فرق جيل، فرق معطيات، فرق تعليم. لان لو اتكلمنا عن نسبه الجهل اللي موجوده في 25 يناير 52 في الوطن العربي ومصر على وجه التحديد كانت نسبه الجهل منتشره، الاميه كانت منتشره. النهارده الجيل ثوره 25 يناير جيل متعلم، كله شباب جامعات، كله عارف يستخدم التكنولوجي، الفيسبوك، الكمبيوتر، الانترنت، الموبايلات، الى وسائل الاتصالات الحديثه. وده اللي حقق له مظهر أكثر روعة وتألق. لا أعيب في معدن الشعب المصري، ولكن أقول إن الشعب المصري في هذه الفترة استفاد من تقنيات العصر والتكنولوجيا. ثورة ذكية. وبالتالي في الفترة القادمة ما كانش فيه وسائل اتصال. حتى التلفزيون كان دخل سنه 60، حضرتك عارفه طبعا. قناه اولى وقناه ثانيه، وانا عارف طبعا بالكثير التليفون الارضي كان بالعافيه بيشتغل.
الى اخره. ولكن النهارده اجهزه اللاسلكي وسائل التكنولوجيا الحديثه ساعدت فعلا ثوار الشباب على التواصل، على ليس على مستوى مصر وحدها، بل على مستوى العالم العربي ومستوى العالم كله النهارده. بس على فكره كان في نقطه مهمه جدا برضه بيتواصل بيها الناس، الاذاعه. والإذاعة المصرية كان ليها دور رائد جدا في التواصل وفي قيادة الثورات بعد كده في مختلف دول العالم العربي. تمام. خصوصا يعني إذاعة صوت العرب. إذاعة صوت العرب دي زمان كان لها يعني رونق وتألق، وكل الناس بتحب تسمعها لأنها كانت تربط بين الثورات العربية في الجزائر، في فلسطين. حتى في أغاني كده جميلة للموسيقار عبد الوهاب، للفنان الراحل عبد الحليم حافظ. عايزة أقول لك بمناسبة الأغاني دي كانت بيستخدموها الثوار كشفرات. إحنا هننزل الأغنية دي يبقى في عملية فلانية تتعمل في الوقت الفلاني. ده شيء رائع جدا. طبعا. مشاهدينا الاعزاء اسمحوا لنا نتوقف لحظات مع هذا الفاصل ونعود مره اخرى لاستوديو الهواء. عودة مشاهدينا الأعزاء مرة أخرى لاستوديو الهواء ولضيفنا الدكتور مجدي عجمية. ويمكن في تساؤل بيفرض نفسه، يا ترى إيه مدى الاستفادة اللي ممكن يستفيد بيها المواطن البسيط العادي من ثورة 25 يناير؟ المواطن البسيط العادي أول شيء يستفيده الحرية، القدرة على التعبير عن رأيه، عن ذاته، أن يمشي في الشارع مطمئن آمن لا يعتدي عليه أحد. دي أول شيء. النقطة الثانية إن مناخ الحرية والديمقراطية وتحقيق العدالة الاجتماعية يشعر المواطن بالأمن الاجتماعي، إنه غير مغبون وغير مظلوم. في ناس بتستعجل، ما هو مستعجلين لكن لازم ينتظروا شوية عشان تأتي الثورة بنتاجها على الوجه الأمثل المطلوب. فتحقيق الأمن لما أحس إن أنا بتعامل زي غيري، يبقى ده المواطن العادي يكون مطمئن. وأنا هدي مثال للثوار في التحرير. أحد المواطنين كان ممتنع عن الطعام ومعتصم إلى آخره، حتى يعني أعانه التعب والمرض. طلب مطلب، قال أنا عايز أتعالج في مستشفى شرم الشيخ زي الرئيس حسني مبارك. أيوه. السبب فالقوات المسلحة استجابت لمطلبه وذهب إلى هناك. فهذا الشعور في حد ذاته بيعملوا حوار معاه، قال أنا كده حسيت إن أنا زي الرئيس السابق، مفيش فرق. هذا الشعور في حد ذاته بيوصل رسالة عدالة لتحقيق العدالة، تحقيق الأمن، تحقيق الاستقرار. لأن المناخ ده بقى هيدفع بعد كده حاجة الاقتصاد. يبقى المواطن العادي ده هيستفيد مستقبل قريب ان حالته الاقتصاديه هتنتعش، لكن مع عوده طبعا السياحه، مع زياده الانتاج، مع وجود استقرار اقتصادي وعلو الاستثمارات في منطقه الشرق الاوسط مره اخرى، كل هذا سيدفع في المستقبل القريب الى حياه افضل للمواطن العادي، سواء على المستوى الشخصي النفسي الاجتماعي، أو أيضا على المستوى الاقتصادي مستواه هو وأسرته. مستوى التعليم لابد أن يتحسن ويتغير في هذا المناخ الجديد. دكتور، البعض يقول وبيتشكك إن في سيناريو محطوط للمنطقة العربية في شرق أوسط جديد. تمام. وفي بعض التصريحات من الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد الأوروبي بيقولوا إن في شرق أوسط جديد. هل ده سيناريو مكتوب لنا؟ هل الثورات اللي بيطلق عليها ثورات الربيع العربي ده سيناريو مكتوب والمفروض انه يتحقق في كل الدول العربية لصالح اهداف معينة؟